معناتها من بعد الترجي التونسي ولا الافريقي. match très important، match قوي برشا، نشوفوا فيه كل شيء، نشوفوا فيه لعب ونشوفوا فيه بونتوات. ان شاء الله تعدى كلاسيكو به وما فيش ما مشاكل ان شاء الله. والله اول كلاسيكو me rappelle pas bien، ما نتذكر، ظهر لي c'était en 2003 je crois، 3 ربحنا 3 في سوس، 3-1 je crois. ظهر لي اول كلاسيكو لعبته هذه، اما c'était معناتها ماتش حلو برشا، زوج فرق. والله شوف، الجمهور معناتها نعرفوا جماهير الفرق العريقه ديما يطلعوا الاغاني تاع الفريق والا حتى على اللاعبين، معناتها اللاعبين معناتها يحبوهم ولا حاجه، ديما يطلعوا، يحاولوا يطلعوا غنية عليهم. bon personnellement معناتها ثم اغاني برشا نحبها، ما تقعد ديما غنية وحيده اللي انا نعشقها personnellement، نعشقها اللي هي معناتها نتاع بوجا مالك الممتية. هي هذه بصراحة معناتها à l'époque وقتها كنا معناتها نلعب على ال coupe d'Arabe ونلعب على ال championnat، ما نعرفهاش بالباهي، اما تقول بوجا مالك الممتية victoire s'il vous plaît. à certains moments كي نسمعها في الماتشات معناتها تزيدني برشا motivation. c'était العام خلينا فيه championnat، ربحنا زوز بلاش نجم الساحلي في الشرق، ركيت انا doublé. donc en 2004 2004 2005 ربحنا 2-0 في صفاقس، وفي الماتش هذاك on était 90% champion. بونتو الاول مالك مالك، والبونتو الثاني امير حاج مسعود. كان الجواشي احمد الجواشي، امير، فتح الغربي، سام المرداسي، وسام العابدي، بوجلبان، مالك مرابط، انا ونداي en pointe، ورانا je crois زبير السافي. bien junior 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 junior، c'était junior. والله تو شوف، ما نكذبوش على بعضنا، مع تو في النادي الصفاقسي ما فماش الجوارات، معناتها ال joueur ينجم à tout moment، مش حتى في نادي الصفاقسي، les équipes تاع تونس الكل فماش joueur ولا اثنين في فريق à tout moment ينجم يعمل لك الفارق. معناتها يكون ماتش كامل ما يلعبش، يجيك في 90 دقيقة يعمل لك effort واحد ويجيب لك الماتش. donc في نادي الصفاقسي ما فماش الجوارات ما عندهم les qualités الكبار برشا اللي ينجم في اي وقت يعمل لك la différence. donc انا معناتها نركز اكثر على l'esprit de groupe، نركز اكثر معناتها l'équipe يكونوا حاضرين اكثر، يكونوا مركزين، هم باش يجيبوا الماتش. معناتها ما فماش un joueur، انا رايي شخصي، فماش un joueur اللي هو باش يجيب partie واحد. وباهي رسالتي اللاعبيه معناتها يلزمهم يكونوا معناتها مركزين. تلعبوا في سوسة غاديك، تعرف سوسة جمهورها كل شيء، باش تلعب à domicile، donc يكونوا مركزين اكثر، يكونوا حاضرين الماتش، ينساو les extras، ينساو المشاكل، كل شيء يخلوه على جنب ويركزوا كان في الماتش. مش كان message كان السياسات او حتى الولايات نتاع النجم الساحلي، يركزوا كان في المباراة نتاعهم، واللي ربح خويا مرحبا به. احنا كي نشوفوا ريال مدريد وبرشلونة المرة اللي فاتت خاسر، العباد الكل تعنا في بعض. النتيجة je crois 2-1-0 pour l'Étoile.